عمرني تخيلت بلي هاد القطعة ديال البلاستيك هي اللي غادي تكشف لي الحقيقة في السياقه في اسبانيا. نهار الامتحان l'examinador قال لي شي حوايج صدموني الاخوان. الا باغي تعرف كيفاش دوزت ال prueba بلا ما تغلط حتى غلطه وحده، كمل معايا الفيديو حتى لاخر دقيقة في الفيديو الاخوان باش تستافد الاخوان، وان شاء الله حتى نتايا ما تغلطش على الاخطاء اللي درتها الاخوان باش تدي a la primera الاخوان. غادي نشارك نبارطاجي مع كلشي الاخوان، كونك هاني الاخوان. وما تنساش، قبل ما تنسى، j'aime، partage، commentaire الاخوان، وانضم عندي الصفحة باش يوصلك كل جديد الاخوان. وندخلوا في الموضوع. هاد الصبحية هذه الاخوان مع ديك ال 11 راني نشرت لكم مع ال 11 راني نشرت واحد الفيديو ديال كنت غادي نمشي لكسميتو l'examen. كنت تما في المدينة اللي خصني ندير فيها الامتحان، كنت تما وكنت غادي نخرج انا اللي مشاو معايا، الدراري اللي مشاو معايا. قلت ندير الاخوان ديالي فيديو باش يعرفوا بلي راني غادي، حقاش انا في الحياة ديالي دابا في السوشيال ميديا كنبارطاجي معكم كلشي الاخوان، كلشي كيتبارطاجا. المهم قلت مع راسي نبارطاجي مع خوتي وكذا. المهم ماشي الموضوع ديالنا هذا. اللي كيسميتو اللي باغي يعرف الفيديو شنو هضرت فيه وكذا يدخل النصيحة باش يعرفني على من كنهضر الاخوان، باش تحصل على لا الا الاخوان. المهم الاخوان باش نكمل لكم، المهم داونا مع 6:15 و6، قالوا لنا 6:45 خصك تكون في autoescuela. المهم الاخوان انا 6 pile نض ضربت لها دوش الاخوان، غسلت سنية وكذا، ضربت لها دوش، مشيت نعمل سيدي الكوزينه، درت الفطور ديالي وكذا، درت لها واحد القهوه، تقهويت مع راسي، بدلت، كسفت، وليت beau gosse، درت الريحة وكذا، حسنت وكذا. المهم الاخوان نضيت على راسي. المهم ضربت 6:30، بقات لي 15 دقيقه، صافي 15 دقيقة كدا. لبست الجاكيت ديالي، كان شوية البرد وكذا الاخوان. راني الفيديو اللي نشرته الاخوان كان في الصباح، من كنت خارج بالدار ما نشرتش. المهم الاخوان حقاش نشرت، ماشي درت فيديو الاخوان ولكن جاني مظلم. المهم الاخوان صافي مشيت. المهم مشيت لقيتهم تما كانوا يستناوني. المهم صافي جا ال profesor ديالنا بالطوموبيل، حقاش ملي كدير هاد ال prueba ال profesor كيديك الاخوان. المهم الاخوان دانا، صافي دخلنا وكذا، دانا. كانوا جوج بنت ومراة وانا واحد الدري، اربعة بينا. واحد البنت كانت دايرة ديال la moto، وواحد المراة هذيك المراة كانت دايرة الطوموبيل، وهذاك الدري كان داير الطوموبيل، وانا كنت داير ديال الطوموبيل البي الاخوان. المهم مشينا الاخوان، صافي وصلنا، ال profesor بقى يشرح لنا كي ديروها باش ما تخافوش، عفوا الاخوان، ما تدهشوش، عفوا. المهم الاخوان سمحوا لي، وصافي ما تدهشوش الاخوان. صافي بقى يورينا الطرقان وكذا، ها كيف ندير هكذا، حقاش اي examen اي بروفيسور الاخوان غادي يوريك كي دير الاخوان، obligatorio يوريك الاخوان، خصو يوريك كي دير باش ما تمشيش nervioso وكذا، حقاش غادي يديك في ال zona ديالك اللي غادي تدير فيها l'examen الاخوان. المهم الاخوان ما عليناش، بقى يورينا وكذا والتواشا فين كاينه، la luz larga، ال corta وكذا، بقى يورينا هذوك التواشا. المهم ورانا كلشي الاخوان. ودابا جا شكون اللي غادي يطلع الاول. قبل ما نقول لكم شكون اللي غادي يطلع الاول، هذيك البنت الاخوان اللي دايرة الموتور هي اللي سبقت، مشات داها لبلاصه اخرى، حقاش ما دارتش ال B، دارت ما عرفت، دارت والله ما بقيت عاقل واش A dos ولا دارت ال A dos، عفوا الاخوان، واه دارت ال A dos. هذيك تقدر تجيب عندها واحد cilindradas محدودة الاخوان. الا بغيت ندير لكم شي فيديو على البيرميات شحال تقدر ديال C dos و A uno، قولوها لي في الكومونتارات وانا غادي ننشر لكم الاخوان. المهم صافي الاخوان مشات، هما داوها وكذا ومشات، داها البروفيسور. وقبل ما يديها الاخوان درنا قرعه، ما تحسبتش هي حقاش هي غادي تفوت هي الاولى. درت بيناتنا، داروا لنا فتكشا، دارنا جاب التليفون ديالو وكتب número الاخوان وقالنا اختاروا من 1 حتى ل20. بقينا نقولوا النوامر، كل واحد يقول 10، 20، 15 وكذا، وشا كان 12 وانا نقول 12. قال لي شوف 12، قال لي انت الاول. المهم انا الاول وهذاك الدري الزوج وهذيك المرة الثالثه. قالوا لنا صافي عرفنا، عرفتوا شكون الاول والزوج الثالث، راه غادي نمشي نفوت مع البنت الامتحان، ومن غادي نجي غادي تبدا انت زكريا. صافي قلت لهم واخا، ما عندي حتى شي مشكله. المهم قال لنا مده ساعه، صافي مده ساعة الاخوان قلنا شنو نديرو؟ شنو نديرو؟ نمشيو نتقهواو. مشينا نتقهواو وكذا، مشينا بقينا نهضروا انا وهذيك المراة وهذاك الدري، الله يعمرها دار وكذا. مشينا دخلنا، بقينا نقلبوا على القهوه، مشينا دخلنا للقهوة وكذا. جلسنا في القهوة وكذا، ومن جلسنا كل واحد demanda. انا من كنت شارب القهوة وفطرت الاخوان، ما بغيتش نزيد نفطر. انايا demandé غير واحد القرعة ديال الماء. هذيك المرة ضرب كولاكاو وكوراسان الاخوان، وهذاك واحد الكوراسان. المهم فطرنا الاخوان، ضربت هذيك المدة وكذا. وقبل الاخوان ما نخرجوا عليها نشرت هذاك عفوا عليها صورت هذاك الفيديو اللي نشرته لكم مع الصباح الاخوان، مع 11 نشرته لك. هذاك هو اللي الفيديو اللي نشرته، لحقاش تصور جوية 9:30 بحال هكا الاخوان. المهم صافي مشينا. المهم من مشينا الاخوان، انا كانوا شاديني شوية nerveux وكذا والاخر، وكثر من شربت القهوة كانت عاطياني ال potentiel الاخوان، كنت عارف لا طيارة وكذا الاخوان. المهم من مشيت وكذا الاخوان صافي، عطاتني هذيك، قالت لي شوف نعطيك واحد ال secret، قالت لي نعطيك واحد الشيكلي، واش جوج تشيكليات ديرهم باش تحيد لك ال nerveux. قلت لها صافي واخا، وصافي عطاتني هذيك التشيكلي، بقيت ناكلها وكذا والاخر وكذا. وستنى موراها مشينا فين خلانا البروفيسور ديالنا، بقينا نستناوه. ومن صافي بقينا نستناوه تما، ضربت شي 10 دقائق 15 دقيقة ويجي. صافي جا. المهم الاخوان جا، طلعت انايا. لا قبل ما نطلع الاخوان جات هذيك المراة، جات هذيك البنت، وجات البروفيسور l'examinadora ديالها كانت مراة. هذيك البنت سولناها غير من بعيد، دارت لنا بحال هكا. صافي حنا فرحنا وشتنا ديك l'examinadora كتبشر بالخير، وحده غير كتضحك وكذا وكتهضر بالاداب وكذا. صافي قلنا هذه هي البروفيسوره ديال، هذه هي l'examinadora ديالها اللي غادي تنجحنا كاملين الاخوان. المهم صافي الاخوان، المهم طلعت انايا. المهم الفيديو الاخوان غادي ننشروا ال part 3 في هذه السلسلة الاخوان، اما في الليلة الاخوان ولا غدا. غدا لا غادي نقول لكم واش هذيك البنت نجحت، واش هذاك الدري نجح هو وهذيك المراة نجحوا، واش انا بعدا نجحت. هيا لا لا الاخوان، واش كلشي نجح الاخوان ولا غير انا بوحدي اللي نجحت الاخوان؟ المهم الاخوان الفيديو تاعت فيه المفاجاة الاخوان، وقبل ما تنساش الاخوان j'aime، partage، commentaire، نضم عند الصفحة باش يوصل كل جديد. والسلام عليكم.